إذا قلنا العوامة الشهية بالصريح يا خيي، عز الشتوية. والله يا عمي انتوا اهل الصريح جماعة منتجين يعني. هاي العوامة استوت. احمد هات كيس كبير والله. اكياس. ها اكياس. بدنا سكر خفيف شوي. انا بس هون في دكتور بدي اكل سكر خفيف. الشباب من الحصن جايين يشتروا عوامة. محمد بطاح و هذا دكتور. هذا نص كيلو من اول الدكتور. ايوه شيل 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 شيل، ايوه على السريع. والله قريت هسه قبل شوي اخبار الرمده. شو في بالرمده؟ انه ابو بكر.